بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات ادوبي انديزاين. احنا الفيديو اللي فات اتكلمنا ازاي ان احنا ننشئ جدول في برنامج الانديزاين، ووقفنا عند الستروك، ازاي نعمل للصف او للعمود ستروك خاص بيه. الفيديو بتاع النهارده هنتعمق شوية في الموضوع، ازاي نتحكم في كل الحاجات دي من امر واحد بس. هنيجي هنا على قائمة تيبل، وفي اختيار عندي اسمه تيبل اوبشنز، ونختار تيبل سيت اب، بتظهر لي القائمه اللي انتوا شايفينها دي فيها كل حاجه. دي فيها الدايمنشن، عدد الصفوف وعدد الاعمده، الهيدر والفوتر. دول هنتكلم عليهم برضو في الفيديو النهارده، لكن خليهم للاخر. احنا هنتكلم النهارده عن الستروك في الصفوف، والستروك في الاعمده والفيل، وفي الاخر هنتكلم ان شاء الله عن الهيدر والفوتر. اول حاجه معانا هي الرو ستروك، يعني الستروك بتاع الصفوف اللي انتوا شايفينه ده. اول اختيار معانا alternating pattern، اول اختيار فيه اللي هو نون. لو فتحنا كده القائمه بيقول لك انت عايز صف وصف، ولا عايز صفين وصفين، ولا صفين وصف، ولا 3 صفوف. احنا لو ضغطنا على اول اختيار كده عشان يبان معانا ونعرف احنا قصدنا ايه، هنضغط كده وهنيجي هنا نزود السمك بتاع الستروك. لو بصينا هنا كده هنلاقي واحد سميك واحد رفيع، واحد سميك واحد رفيع. ليه؟ لانه هنا قايل لك نيكست 1، يعني فيرست 1 ونيكست 1، يعني واحد وواحد. تمام؟ لو ضغطنا كده هيعمل لك ايه؟ واحد وبعدها باتنين، ده تخين وده تخين وبينهم 2 رفيعين. طيب تمام. لو جينا كده ورجعنا هيبقى ايه؟ واحد رفيع بين 2. طب لو قلنا 2 يقول لك يبقى اول 2 وبعدهم واحد رفيع. لو عملنا كده نيكست 2 هيبقى 2 و2. طيب تمام، خلينا زي ما احنا كده واحد وواحد. ولو جينا اخترنا الاختيار اللي هو every second row هيعمل لك ايه؟ كل 2 و2، 2 و2. 3 اللي هو every third، اللي هو كل 3 صفوف، هيعمل لك كل 3 صفوف بعدهم 3 تانيين، كل 3 صفوف بعدهم 3 تانيين. طبعا هو حاسب دول من ضمن الجدول، يعني من ضمن برضو الصفوف. دول 3 اللي هو ده وده وده، 3 وبعدهم 3. احنا اللي احنا عايزين واحد وواحد. ممكن تيجي كده اول واحده تقول له واحد وواحد، يبقى بالشكل ده مثلا. مش عايز خالص هتخليها 0، يبقى كلهم بنفس السماكه مع بعض. طيب انت عايز شكله ايه؟ بتضغط هنا تمام، وبتختار الشكل اللي انت هتحطه هنا. انا عايز دوت نقط، احط نقط كده، كله جاي بالنقط كده. عايز ازود السمك بتاعه هزود كده، انقص كده. طب عايز اتحكم في اللون بتاعه بضغط هنا وبخلي اللون كده زي ما انا عايز برضو بالشكل ده كده. بيقول لك هنا الجاب كلر، المسافه بين كل نقطه ونقطه. يعني انا جاي لك هنا ايه؟ بيبر يعني ابيض. لو حطينا مثلا اللون ده كده هتلاقي كده ايه؟ الجاب اللي بين النقطه والنقطه هتلاقي لون ازرق، اللون الازرق اللي تحت النقط ده. لكن احنا هنخليه نون عشان ما يبقاش في حاجه تحت النقط دي. لو تلاحظ كده هتلاقي النقط كمان داخله هنا في الجزء ده، فانا مش عايزها هنا. ففي حاجه هنا اسمها سكيب فيرست، يقول لك سكيب فيرست رقم كام ورقم كام. انا عايز رقم 1 ما يكونش فيه ورقم 2 ما يكونش فيه. لو تلاحظ كده هتلاقي ان ده وده اتغيروا همت وما بقاش فيهم النقط. طب انا عايز رقم 3 ما فيش برضو اهو. بزود، كل ما ازود كل ما يعمل سكيب للنقط اللي انا عاملها دي. هرجعهم تاني زي ما كانوا، خلي 2 بس. اوكي. وبالنسبه للجنب ده انا مش مشغله، لو انا شغلته هيبقى بالشكل ده، واحد وواحد كده. عملت كده هيبقى 2 وواحد بالشكل اللي انتوا شايفينه. لكن انا مش عايزها خالص عشان انا بعمل فاتوره، فمش محتاج كده. خش على اللي جنبها اللي هي الاعمده، الكولومن ستروك. برضو نفس الحكايه، عايز عمود وعمود ولا عمودين وعمودين ولا كده. بتختار انت افري اذر كولومن كده، وتبدا انت بقى ايه تختار. لو عملت كده يبدا هو ايه؟ يقول لك عمود وعمود، عمودين وعمودين. لا احنا مش عايزين الكلام ده، احنا عايزين ده 0 خلاص. ما عدناش مستخدمين ده خلاص معانا. لو انت عايز بعد كده انت تستخدمه انت براحتك. هتلاحظ ان ال3 دول هم اللي بنفس الشغل اللي انت عايزه. يعني لو جينا كده واخترنا مثلا السمك هنخليه 2 مثلا، هيبقى بالشكل ده. واجي من هنا برضو نفس الحكايه اغير زي ما انا عايز. لو انا عايزه كده هيبقى بالشكل ده، لو انا عايزه كده هيبقى بالشكل ده. ممكن ازوده يبقى بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. ممكن اصغر شويه الستروك بتاعه. نيجي بعد كده لايه؟ للفيل. الفيل نفس الحكايه، تقول له افري اذر رو، تلاقيه تلقائي عامل لك واحد وواحد زي ما انت شايف كده. لو جينا شلنا ده هيعملهم كلهم، لو جينا كده زودنا هيعملهم بالشكل ده. طب انا لو قلت كده يبقى 1 و2، 1 و2. لو عملت كده يبقى 2 و2. وبرده لو جيت اخترت من هنا افري ثيرد رو هيعمل لك 3. هو بيحسب دول 3 و3، 3 و3. لكن احنا مش عايزين كده،
احنا عايزين واحد وواحد بالشكل ده كده، وبختار اللون اللي انا عايزه. ممكن اختار البلاك عادي مفيش اي مشكله، واخلي التنت بتاعه مثلا 10. تمام. لو تلاحظ هنا اللون ده ازرق لان هو ما حطش فيه، هو عامل واحد وواحد. فانا لو عايز الاثنين دول برضو نفس الحكايه ما يبقاش فيهم الامر اللي انا عملته ده، بعمل سكيب لاول اتنين بالشكل ده، اول صفين. خلاص يبقى الشغل معايا بادئ من هنا بالطريقه دي، وهنقول اوكي تمام. طيب لو حبينا نغير بقى في الجدول كله وضغطنا كده، ممكن تغير الاستروك اللي انت كنت عامله ده. تخش كده الاستروك ده الخارجي ده للبورد اللي هو الاطار الخارجي بتاع الجدول. لو ضغطنا كده واخترنا التنت خليناه 100% هيبان معانا كده. ممكن نيجي من هنا ونبدا ان احنا نخليه بالشكل ده، ونختار السمك بتاعه كده او نزوده شويه. ده بالنسبه للخط الخارجي بتاع الجدول. طب ازاي نتحكم في الخطوط الداخليه؟ بضغط هنا كده وباجي كده على الاستروك واضغط عليه، كلمه استروك نفسها بضغط عليها بيجيني الشكل اللي انت شايفه ده. بتقدر من خلاله برضه ان انت تتحكم في الاستروك. طيب لو بصينا تحت هنلاقي ان هنا الخط ده ازرق، معناه ان هو هيجيب حوالين الجدول مش هيخش جوه الجدول. طب انا لو عايز اعلم على كله، اخلي كل الخطوط الداخليه اللي هي الصفوف الاعمده بنفس الطريقه، بضغط كده واضغط كده واخش بقى ايه، اختار السمك اللي انا عايزه كده بالطريقه دي كده. تمام. كله بيكبر ويصغر مع بعضه، وباجي هنا بختار النمط اللي هيشتغل عليه واكبر كده. بص كده لو نشطنا هنا هتلاقيه بنفس الشغل ده. طيب تمام. قلنا ان احنا هنتكلم عن الفوتر والهيدر. يعني ايه فوتر ويعني ايه هيدر؟ لو انا عايز الجزء ده يتكرر في كل الشغل اللي انا بعمله، انا مثلا بعمل فاتوره ولها تكمله في صفحه ثانيه، لو جينا كده على البيدجز وعملنا كده واحده كمان بالشكل ده، وجينا مثلا على الجدول كده وصغرنا بالشكل ده وبصينا، هنلاقي ان هنا العلامه دي بالشكل ده. يعني معنى كده ان في نص مفقود او حاجه من جزء من الجدول مفقود. بنضغط هنا عليها على العلامه دي، تكمله الجدول جت معايا في الماوس. بروح تحت هنا على الصفحه الجديده وابدا اضغط كده واسحب، يجيب لي تكمله الجدول بالشكل ده. في الصفحه الثانيه هيبان بالشكل ده. طيب هو ده تكمله ايه؟ ما هو انت ممكن يخلف معاك، ما انتش عارف هو تكمله الجدول ده ولا تكمله الجدول ده، ما انتش عارف. فانت بتضطر تعمل حاجه اسمها هيدر. بتتعامل ازاي الهيدر؟ بتيجي كده تنشر على الجزء اللي انت عايز تعمله، مثلا الصفين دول. تمام. فبجيب اداه التكست وبضغط كده وانشط الاثنين دول، او باجي من هنا كده بالعلامه دي بضغط واسحب لتحت وانا ضاغط. خلاص كده ايه، نشطت الاثنين. وكليك يمين وباجي على حاجه هنا اسمها كونفيرت تو هيدر رو، تضغط عليها كده. خلاص ده بقى هيدر، يعني ده الجزء ده بقى هيدر. لو نزلنا تحت كده على الصفحه الثانيه هنلاقيه هيدر، نضغط كده هتلاقيه موجود في الجزء ده. طبعا هو هنا لسه في جزء مفقود، فانت بتنزل كده. خلاص كده تمام. انا عايز بقى اعمل الفوتر. الفوتر اخر حاجه في الجدول. هاجي كده مثلا ضغطتين واشيل الرقم ده واجي على الخليتين دول عايز ادمجهم مثلا، برجع باجي تحت كده، يا اما كليك يمين برضو واعمل ميرج، يا اما اخش هنا في الجزء اللي تحت ده في قائمه بروبرتيز واضغط ميرج. ده يعني ميرج سيلز، اضغط كده بيندمجوا مع بعض. وممكن ادمج دول كمان مع بعض، كليك يمين ميرج سيلز وابدا اقسمهم زي ما انا عايز. ممكن اجي هنا كده وابدا اقسم، اضغط كل ما اضغط يتقسم معايا كده. عايز مثلا ده الجزء ده بيتكتب مثلا في الاجمالي، باجي تحت كده واعمل هنا ميرج واجي على دول واعمل هنا ميرج. تمام. يبقى معايا بالشكل ده. اوكي. يبقى هكتب هنا مثلا الاجمالي واجي اغير لون الخط من هنا او من فوق من هنا، خليه اسود مثلا. عايز اتحكم بقى في المسافه دي، باجي هنا كده بالشيفت واضغط واسحب، خلي الجزء ده كبير شويه واضغط عليه كده وانشطه، وكليك يمين والاختيار الثاني اللي هو كونفيرت تو فوتر روز. بقت معايا دي الفوتر روز لان ده اخر الجدول. ما اجيش هنا واعملها، لا باجي في اخر الجدول خالص واعملها. يعني انت لو جيت وعملت كده مثلا، جيت هنا وقللت كده، هتبص تلاقيه ان هو قلل لك العدد. هو انت كده لو كبرت هتبص تلاقي يجيب لك 13 14 هنا، بس احنا لو قللنا كده يجيب لك العلامه الحمراء دي. بس اهم حاجه هيجيب لك اخر حاجه اللي هو السطر ده. طيب تمام. احنا كده فاضل عندنا جزء، بضغط عليه واجي هنا كده واسحب بالشكل ده. طبعا هو الايه مش كامل، فباجي كده جابه لي هنا برده. يبقى هو بيبقى معاك في اي مكان حبيت تنقله لاي صفحه لاي مكان في الملف بتاعك، بيبدا لك بالهيدر وبينهي لك بالفوتر زي ما انتم شايفين كده في الثلاث جداول اللي قدامنا، هم كلهم جدول واحد. لو انا عايز
اعمل نهايات الجدول من هنا بشكل معين، تمام، كيرف مثلا بشكل زخرفي باي شكل انت عايزه، هتاخد الجدول ده بجنب كده، تمام. طبعا انت مش شايفه، لو ضغطت دبليو هتلاقيه هنا كده، وهتجيب المربع وتضغط هنا كده وتخش على قائمه بروبرتيز وتبدا تتحكم انت في النهايات بتاعه المربع ده او الكورنر بتاع المربع. بتيجي من هنا كده عايزه مثلا بالشكل ده، لو كبرنا شويه كده هتشوف، بص كده كبر شويه هتلاقي النهايات بالشكل ده كده مثلا. عايز النهايات بشكل تاني، بتنشط المربع وتخش هنا تختار مثلا الراوند، هيبقى معاك بالشكل ده. عايز تتحكم في الراوند كده تبدا ان انت تتحكم فيه بالشكل ده، او تضغط هنا تبدا تتحكم اكتر من كده ان انت تشتغل عليهم كلهم على الاربع اركان. لو بصينا كده، لو صغرنا وبصينا هنا تحت هنلاقي الاربع اركان فيهم كيرف، لكن لو احنا حبينا نتحكم في الاثنين اللي فوق بس، ده وده الاثنين اللي فوق، اما دول هما الاثنين اللي تحت، اللي على اليمين واللي على الشمال. لو جينا هنا ممكن نخليه كده، طبعا هو اتعمل كله عشان اللينك اللي موجود، فاحنا هنيجي كده ونعملهم كلهم كيرف، تمام، ونشيل اللينك ونيجي على ده نعمله كده، ونيجي على ده نعمله كده، اوكي. هتبص تلاقي من فوق كيرف، وتيجي تاخد الجدول ده كنترول اكس وتنشط الجدول، وهتيجي على اديت وتختار بيست انتو او كنترول الت في، هتبص تلاقي الجدول بتاعك داخل الفريم زي ما انت شايف كده، وتبدا انت بقى تتعامل معاه عادي خالص بالشكل ده كده مثلا، تمام. وممكن تيجي على الستروك وتعمل له نون مثلا، بص كده حرف الدبليو كده الجدول اتعامل معاك بكل سهوله. وتقدر مثلا تبين برضو الجزء ده، تضغط كده وتاخد الحته دي كده كده الجدول تمام التمام. وبكده يبقى الفيديو بتاعنا النهارده خلص، لكن ان شاء الله فيديوهاتنا لسه ما خلصتش. وختاما، اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.